اسمي منال من سهل الغاب مقلدين، عمري 6 سنوات. كل العالم صار يعرفوني بعد ما انتشرت صوري. ساكنة بالخيمة مع ستي وجدي ومع أخواتي ومع أمي. يلا على البوزة، معنا بوزة، يلا على البوزة. أنا وأخوي عم نبيع بوظة عشان نساعد البابا بالمصروفات. فوت فوت لجوا أو وقف.